انا جوزي مسافر وبيبعت فلوس ليا وبيبعت فلوس لامي، بس انا مش عايزاه يبعت فلوس لامي. انا عايزاه يبعت لنا بس، علشان عليه ديون. فانا بقول له سد ديونك الاول، بعد كده ببعت لامي. ايه الجبروت ده؟ ما يبعتش فلوس لامه ويبعت لك انتي بس؟ هو اصلا لو ملوش خير في امه مش هيبقى له خير فيكي، ولا تسوى عنده اي حاجه. يعني واحد لو باع امه، يبقى انتي هتفرقي له في حاجه؟ تبقى اغلى عليه من امه؟ لا والله ابدا. ده انت تقلقي. ده لو واحد معاملته وحشة مع اهله، يبقى انت تقلقي منه، لان اهله دول اهم حاجة عنده. هو يعني دول اللي ربوه وكبروه وعملوا وسووا. هيبيعهم ويشتريك انت؟ ابدا. هيبيعك انت في اول خطوة، زي ما باع اهله اللي اغلى منك.